يا عم الشيفور اجا امشي دبا دبا، وانا قلبي مقهور اجا من فرقت لنا حبة حليلي، من فرقت لنا حبة حليلي. مرحبا، اهلا وسهلا، توحشتكم برشا، بعرف انكم توحشتوني برشا، ويا اهلا وسهلا فيكم في جديد مع الكسار. لا تنسوا زر الجرس، ال like، ال comment، الاشتراك، and let's go يا baby. يا عزيزي يا قائد يا محترم. كبرنا ما تبدلناش، كبرنا ما تبدلناش، تشوفوا في عباد تبدلت، تفرج دنيا كيش وليت رجلة بالحبس تفدلك، attitude ما فماش، رابورات هيش من فضلت، ما نقدر ما فماش، هيت سيجارو بلاش من فضلك، يزيد فضلك، هيت سيجارو بلاش من fantastic extraordinary، that's how we do it baby. ويا كبير يا معلم، ça va الاولاد والبنات، باسطة وتسلك الوضع كله سكلك كالعادة. يعني يا كبير توحشتكم برشا والله بربي، ما تقولوا لي كذاب، ما عم كذب، صار لي شي 4-5 شهور ما هبطت ولا فيديو، ولكن الله غالب، راكد ورا مستقبلي، عكعك معك الحال يا كسار. طلع مثل هذا اللي بيغني وانا عندي rendez-vous rendez-vous. الغيبة هذه كلياتها عامل محتوى تاني كوميدي على التيك توك. هلا يمكن ما يعجبك الموضوع، ولكن في ناس عجبها الموضوع، ماشي okay انتو ça va لاباس، فلنجعلها حريقة يا كبير. هات لشوف. Confession directed by OG Visuals. اي باهي من توا راني لكم انا ما نفهمش حاجة من الانمي وهالقصص هيدي، كان فما حاجة من الانمي راني مش حنفهمها. باهي باهي جوكم ريجل كفي. Okay. وليت كي نكتب راب ما عادش يهمني كلام الناس، الناس ما يهمهاش انت مريض ولا لاباس ولا مات عندك الاحساس، وليت جامد كالتمثال طاحت بيك وحد ما لقيت، هذاك اكبر مثال. احتلال في راسي من الافكار والتخمام، كل ما تخزر للمرايه تلقى نقطة استفهام، سؤال يتبدل في كل مرة توصل الجواب، يتبخر المفتاح في يدك كل ما تحل الباب. دنيا كتاب والناس تحكم على الغلاف، قداش من عباد منيكة واصلة بالاكتاف، كان حصلت في المنداف عادي تحشيه برشوة، زوالي شي ما تكسب القاضي يرشم لك حشوة، على 10 ثواني نشوة في بتة تضيع قدرك، اللي حبك يبكي عليك وانتي تبكي على اللي غدرك، حد ما يحس باللي في صدرك، وحدك ديما حارب كنت تتمنى قطرة ماء ويسربيوك سم عقارب كيف الحنوش. الناس كل مرة تبدل قشرة، لما يضرك البراني تحشيهولك كان العشرة، رد بالك كان من صاحب لما تخافش من عدوك، هذاك واضح اما صاحبك يرمي تحتك كان الشوك وتفكر اللي غشوك. الله يا ربي صحيت. شفت الحلو ببسيكو ام يا معلم؟ انه انسان bombastic fantastic extraordinary. بتعرف ليش؟ ممكن يحكيك على نفس الموضوع ولكن انت ما بتمل من هذا الموضوع. بتعرف ليش؟ لانه كل مرة بيحكيك منه من مثلا لنقول هذا الموضوع بيحكيك منه من كذا جهة، فهمت علي؟ يعني بالمختصر انه اذا بيعطيك نفس الموضوع ولكن ب lyrics تانيين، ب lyrics تانيين، ب punch lines تانيين، بقصص تانيين، خلص انت هون بتستوعب. باهي؟ يعني بيقول لك التكرار بيعلم الحمار، فهمت علي كيف؟ مين الحمار؟ مين عم بيكرر بقى انت فهمها. انا اسف ولكن هذه الحقيقة يا صديقي. كخبسيكو ام حمو، والله توحشتك برشا يا صاحبي، والله توحشتك برشا، ليك وحشة. نعمل reaction توا وتجي تسمعنا بالكلام الثقيل. راني كنت نسمع موزيكتك حتى لو ما انا نعمل reaction. باهي باهي، اما ما نحفظش، ما فيني احفظ موسيقتك انت، كل track عندك ب 15 كتاب، انا وين بدي احفظ لاحفظ؟ والاحلى انه ما تحفظ موسيقى تاعت بسيكو ام. تعرف ليش؟ لأقول لك ليش، لانه كل ما بتسمعها بتكتشف شي جديد، كل ما بتسمع ال track بتكتشف شي جديد، بتفكر انه انت قصده شي ويطلع قصده شي تاني، فهمت علي؟ خصوصي انا مثلي، انا احيانا بكون بهيم، بكون فاهمها شي بتطلع شي تاني، وكل مين بيفهم بقى على ذوقه. في ناس ما بتفهم شي اللي عم بيحكي عنهم هلا هو بسيكو ام. قصف جبهات انا فايت فيها، هيدي مش reaction، هي قصف جبهات. يلا كفي يا صاحبي. وحكاو لك على الثقة، رد بالك تضيع في الباطل وانتي تلوج على الحقيقة. قحاب وجوه الليقة، 2 كيلو مكياج اللي ما تحشيهوش ب story، عبدي تخلص بال bagage وقتها تماترز الاخراج. ما ترجعش acteur، كون انت l'équation، خلوهم هما les facteurs. الدنيا حسابات، كل شي مبني على الارقام. القلب نار يطفى كان بالانتقام، العبد اذا استقام الدنيا تعد تتعوج. البحار ما يفيدوش سفينة كان غدر الموج. انا حياتي كاملة اللوج، في روحي انا شكون تجاوبني اصوات في مخي. مخي لين ساعات نقول مسكون على ابواب الجنون، كل مرة مخي يدق. ايه والله معك حق، ايه والله معك حق. بتيجي انت كإنسان كبني آدم، عرفت علي؟ الله خلقك كعبد من هالعباد، ماشي هيك جالس على اساس انت خلص حتمشي على الصراط المستقيم، ولكن الحياة بتيجي بتضربك كل كف، بتضطر تعمل اشياء انت مش حابب تعملها، بس لحتى شو بدي اقول لك تطلع من هاي الدرجة اللي واقفة بحياتك. فهمتوا قصدي؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوا قصدي، ان شاء الله تكونوا فاهمين قصدي، لانه انا فاهم بسيكو يعني، ولا انتوا تفهموني هذه مشكلة، اذا ما فهمتوني مشكلة. هلا انا بلشت اخبص بالحديث، صار لي زمان ما صورت reaction، اما ها راني ها نحاول يعني، الله بعين الله بعين. شو كان عم بيقول؟ كفي. الميت ما يفيدوش الذهب على بدنه لق، حتى من اللي كذب صدق مادام كل شي تقلب. رابي خاطر تلزيت مانيش الرابي خاطر نحب، ولا حروف كي تتكتب الأحبار متاعها دم. الرابي خاطر شو؟ من اللي كذب صدق مادام كل شي تقلب. رابي خاطر تلزيت، نرابي خاطر تلزيت. شو يعني تلزيت؟ مانيش الرابي خاطر نحب، ولا حروف كي تتكتب. شو يعني هذه تلزيت؟ هي بتيجي من اللذة؟ لا، لزيت طعنت او شي ممكن، ما بعرف. المهم اكتبوا لي اياها تحت بال comment. ايه طيب okay بفهم تونسي، اما راني ما نفهمش برشا كلام يعني، اعذروني يا اصحابي. ايه نفهم ال concept كلياته ونفهم ال track كلياته عن شو عم بيحكي، ولكن فما كلمات ما نفهمش، ما جاي اعمل فيها انا ذكي افلاطون زماني. احبار متاعها دم، القلم يتمص في جنجس ويتعذب في العدم، ضحكة ترجم الألم، تبسيمة تخبي دموع، صعيبك الدنيا تعوجك وانتي ما تحب تحتي تطوع، تدور في نفس الموضوع ديما تحكي كلام حزين، اخت زبي وامشي يسمع الكريك، انا كلامي رزين، عندي احبار كل بنزين، اما الارقام تغلط خلمي يولي. عندي حبار كالبنزين اما الارقام تغلط. يسعد دينك، يسعد دينك بسيكو ام، شابو بايا كبير. هلا انا كان بدي شيلها للشابو، اما في الهيدي سامحني. حصيله عنده الانسان، انا بشهد على هذا الشيء، انا شاهد انه بسيكو ام عنده قلم بهد فيها جبال. باهي الكلمة بالقلم انه عنده الانسان عنده قدرة يكتب كلام يهز فيه بدنك ويهز فيه جبال. اما ال views غدارة، او ال views بمقصد views هي الشعب، مش انه والله الارقام كارقام. باهي عادي انا تو نشتري ارقام نعمل ال track هذه ب10 مليون fake مزيفة، عادي في كتير ناس عم تعملها يعني ما حدا غريب. المهم اما نحن مجتمعاتنا ما بتحب تسمع هيك اغاني، بتحب تسمع الاغاني اللي يشطحوا عليها او الاغاني اللي ممكن تنزلها على التيك توك وتهز فيها كذا، فهمت علي؟ وكذا وهالحركات. فنحن في مجتمعاتنا الحمد لله اي شيء ممكن يفيدك، ممكن يكبر من عقلك، لا شو بدنا فيه هذا معقد، فهمت؟ واما الشغلات اللي ممكن تهز فيها قفاك على التيك توك وتبين من اصحاب الهيدوليكي، ايه عادي، لا بنسمعها، بنكبس، بنحط like، بنحط comment، بنضحك، بننبسط. شو فيها الحياة؟ فيها شيء الحياة؟ ايه فيها انه فكر بدماغك يا كلب. نار تحرق كان عليك تسلط، الكل جعوباتها سلت، غابت وقت الغصرة، قلمي كي سيف الحجاج وال public كي أهل البصرة، أهل الشقاق. قلمي كسيف الحجاج وال public أهل البصرة. آخ آخ، نحب نعرف بسيكو ام قديش عندك معلومات عامة يا أخي؟ ها؟ قديش عندك معلومات عامة؟ أنت منين جايبهم؟ هاي؟ هلا okay، بحب انا اعرف يعني اتدخل، انا استاذ حشور حشري، انا نعرف انه ما نعرفش، ما نعرفش، هو كل واحد والزمن اللي مرق فيه. مثلا بسيكو ام يمكن ما هو اللي اختار هذا الطريق لحتى يكون لهالدرجة، شاف كتير معلومات، او ممكن الزمن اللي هو جبره يكون هيك انسان. اما بعتقد انه بسيكو ام هو من الناس بارادته كان هذا الشخص، عرفت؟ في عندك ناس، لنقول لك مثلا، في عندك ناس اولاد البابي والمامي وكذا وهيك، عرفت علي؟ هول اللي معهم اصلا مصاري يعيشوا حياتهم، ما بيفكروا انه والله يعذبوا حالهم وشوي يختلطوا مع المجتمع ويشوفوا عذاب المجتمع وكذا وحركات، لانه مجتمعهم غير المجتمع التاني. ما هو مجتمع واحد مقسم كذا مجتمع، يعني مقسم تقسيم. فلما تلاقي رابر مثل بسيكو ام من هذا القسم من المجتمع، ورابير من غير بسيكو ام من قسم تاني من المجتمع، فبتشوف اختلاف المجتمع، هو المجتمع نفسه ولكن بتشوف اختلافه. فهمت علي؟ فبعتقد بسيكو ام من الناس اللي هني خلص خلقوا بهذا المجتمع اللي مش فرض، يعني فرض وبإرادته كمان اختار انه يمشي بهذا الطريق. You got it؟ ما بعرف، حكيت كتير انا، بس ان شاء الله تكونوا فهمتني يعني. ما بعرف اذا بسيكو ام حيعمل عليها reaction، الله يعينك يا صاحبي، بدك تفسر ال track تبعتك وتفسر شو انا عم بقول كمان. عسلامة. عيشة معكم ما تنطاق، الراب كالقسطنطينية يستنى في بنو اسحاق، مش كل واحد تبعك حب. الراب كالقسطنطينية يستني ببني اسحاق. بتعرفوا شو مش شكون القسطنطينية؟ مين هي؟ من القسطنطينية؟ هي اسطنبول، تركيا، والله حركات يعني. بني اسحاق. صحيت، صح لسانك. بك الشهرة راه ابتلاء، تفكر شكون غدر الحسين في كربلاء. كان يخرجوا sondage ال public يطلع طحان، خاطر تلف les paroles ومشى فوتا للالحان. الراب راهو امتحان الجمهور. ال public طلع طحافون، عرفت علي؟ okay، ليش؟ لانه ترك ال paroles وراح على الالحان، مثل ما حكيتك انا باول reaction. هذا هو كلامي. باهي باهي، راح عشان يهز بدنه، يهز في قفاه، فهمت علي؟ ونسي ال paroles. يا عمي في paroles، ما هو الراب مفروض يكون في message، في رسالة، جاي يقول لك انا رسالة، عرفت؟ مجتمع، شارع، عالم عم بتموت، كذا حركات، لا انا كذا، اوه حركات G class كذا. نسيوا ال paroles وركزوا على هزي يا وزي لزي للملزي. اللي يعطي نوت تربي بكلام قوي عادي قيدوها لك فوت، اللي عمره ما لبس menottes يحكي على الحبس، رابرات انستغرام ولا تحكي اللي عمره ما شو؟ قيدوها لك فوت، اللي عمره ما لبس menottes. اللي عمره ما لبس. طيب ما حط ال parole يا اخي بسيكو ام، صرت قايل لك 1000 مرة حط ال parole. انا بدي نعمل reaction هلا نقعد اتعذب بتفسير الكلمات، او ممكن هيك كلمة انا نعرفها بس يمكن ما فهمتها من اللفظ. حلها اذا فيك تحلها، حلها اذا فيك تحلها يا بسيكو ام، الله يسامحك على كل حال. يلا ما على شي. حسسني بسيكو ام قاعد انا واكل انا وياه بنفس الصحن. عسلامة. يحكي على الحبس، رابرات انستغرام ولا تحكي بلغة كبس، كل شي fake، كل كليب كل views، نموت ب zéro view، ما تشوف زبي كاراكوز، ما كل شي fake، الفيديو كليب مثل ال views. شو قلت لكم انا قبل؟ انه فينا نشتري views، نعمل حركات. قال لك الفيديو كليب كمان هذا تمثيل، فهمت علي؟ مش من ارض الواقع، مش من المجتمع، حتى الفيديو كليبات اللي عندهم ما فيها شيء من الحقيقة. ها هو صح والله. يجيك هلا رابير يقول لك انا كذا بروسلي، فهمت علي؟ بتيجي انا بتخزقه وحده هيك على وجهه، بيوقع بالارض بيفرط. خلص يا رابرات شو اسمه مافيات حركات تخنتوها. فهمنا فهمنا. هلا في ممثلين منيح، في رابرات بيعرفوا يمثلوا، طيب ما عملوا ممثلين احسن من الراب، ازبط لكم من الراب صراحة. يعني انا ما عم بعمل راب لانه خلص زهقت زهقت. انا كمان مثل بسيكو ام، انا اذا بدي احكي عن موضوع بنشح امه للمجتمع، ولكن المجتمع اصلا ما عم بيسمع، خلص حل عني برا زمر. شوف زبينة تلوع كيف لحلش قدام الكاميرا، فروخ مازالت تفسكي وانا في الراب عندي دكتوراه. مش كل واحد شد قلم نعيطولو فنان، زعفت كل شي لين ما عاد نحب نبان، وقتها يكثر الذبان مش فخرة تكون موجود، سكروا في وجهك بيبان زادوا ركبولك القيود، اما حبوك محلاك حتى الفقر وتاك، يحبوك تكلاشي تسب الحاكم وعادي تتناك، رنيكم رشا فتاك ما فرق في اللذن، public يخسر عليك جام نهار اللي تتدفن، ما عادش تسمع زبي برا نايك انت ورايك، اسمع لي يحسر حواجبه يشتح لك كسل. لحظة لحظة، شو قصدك فيه يعني؟ هات لشوف. حبوك محلاك حتى الفقر وتاك، يحبوك تكلاشي تسب الحاكم وعادي تتناك، رنيكم رشا فتاك ما فرق في اللذن، public يخسر عليك جام نهار اللي تتدفن، ما عادش تسمع زبي برا نايك انت ورايك، اسمع لي يحسر حواجبه يشتح لك كسل محايك. okay لك ال public بده اياك تكلاشي الحاكم، كان ما كلاشيت الحاكم ما بتستفيد شي، تكلاشي الحاكم تعمل action okay منحبك وحركات، ولكن مين حياكل هوا؟ هو الرابر نفسه. تكلاشي الحاكم تروح على الحبس يحطوا لك hashtag free فلان الفلاني سيب صالح، فهمت علي كيف؟ صراحة يتبخل عليك بال like يا اخي، شو حتخسر منك؟ ما هذا ال like، انت هون بال like عم ترفع لي شوي، عم تدعمني، ما هذا الدعم تبعك مش فلوس يا public، الفلوس مش منك جاي، مش من جيبتك. انت قاعد عم تسمع، عم تسمع شي بيفيدك، حط like مثل هذا الفيديو، حط like، اعمل subscribe، اعمل لك شغله، عملي، فهمت علي كيف؟ بايك سمعت بلاش اما تنبر في عصر القحب، تركع للي عليك تصبر المخرة ولا يتقبل الحق اذا بهم. الراب بلغة الجن، حروفي ما تتفهم تصطدم. كل مرة بيك واقع مزيف، كل مرة تشد تنيك صانع علي حب عليك يتشيف. عمرك لا تكلاشي السيف، كانك سيجارو مجيف، حتى كي تشوفك الملاهط لما ترضى شي تتكيف. الراب ريحالتك تعيف، ما يغرك شي اليوتيوب، كعبة ال glaçon كي تقف قدام البركان الذوب. نعرف لي عندي عيوب، مانيش انسان كامل، عندي غلطة قول الحق وال public يحب تجامل. يحبوك تهبط كل شهر غناية كل machine، حبوك عم تشوفهم الحفلة غيرك ماشيين. اخترت نبعد، عندي برشا اسباب. الذيب يرضى يموت بالجوع ما ياكلش مع الكلاب. نحارب في الاكتئاب، جيشي ورقة وقلم، كل يوم نعيش في الموت مطيش كل جمرة في الدم. يردوك تنافق كان تحكي عالدين، تقول كلام زايد يردوك كافر كيما ستالين. زب. صحيتك، سعد دينك، سعد دينك، سعد قلبك. كلام ما بده تبرير. بعتقد هذه اول track لبسيكو ام انه فما ما فيها حاجات لازم تفسرها، كتير واضح هذا الانسان، كتير واضح بهذه ال track، سوبر واضح، سوبر صريح، super transparent. باهي باهي. هلا انا قاعد صراحة عم بسمع ال parole وبنفس الوقت انا عم حلل الصورة اللي هي حط ال mask وقاعد عم بيحكي معنا. طيب انت حطيت ال mask وقاعد عم بيحكي معنا، ما فهمت انا 100% شو قصدك بهيدي الرسالة. اما اللي فهمته لانه هو اول ما بلش كان منو حاطط ال mask، حط ال mask وبلش يحكي. فهلا هو بسيكو ام عن جد اللي عم بيحكي، بسيكو ام هذا عن جد رأيه، لانه انا بتابعه من زمان، فعن جد هذا رأيه. اما الشعب ممكن بهذه الطريقة يعني عم بيقول انه الشعب بده ياني حط mask وقعد اتصرف معهم وما بعرف شو. بعتقد ما بعرف شو تفسيري، ما تروحوا على تفسيري، ولكن هذا اللي انا خممت فيه وطلع معي يعني من هالجوز اللي جوا. يلا. زبلة تقيم في الذهب، كان يرجع توباك يغني يلقى معاكم كان الشب عبد ما نفعتها خطب. كان يرجع اوبا، كان يرجع توباك يغني ما يلاقي معكم شيء. هلا انا ما حفسرها 100%، ولكن ما يلاقي معكم شيء. هلا صراحة توباك وكذا، كل واحد بده يصير رابر يحط لك توباك، صورة كنزي عنده هون وتاتو توباك وحركات. روق شد، انت بتعرفوا لتوباك لو ما ماتوا قوصوه؟ ما بتعرفوا. بتعرفوا لتوباك لو ما قصته هزت الدنيا مات وقوصوه مافيات وما بعرف شو؟ ما بتعرفوا. توباك صراحة أنا بشوف توباك ما انشهر بأغاني هون عنا. توباك انشهر من ورا القصة اللي صارت معه، انه هذا الرابر انقتل، صارت القصة هيك، ويمكن عايش ويمكن لا وما بعرف شو وما بعرف شو. انا بحس هيدي القصة اللي شهريته لتوباك، مش الاغاني نفسها. فهمت علي؟ فلانه اي حدا بيقول لك راب توباك، فهمت علي؟ اما لا، صراحة في اقوى من توباك بكتير. اذا بدك تروح على ال scene ال English وعلى حركات ال scene الامريكاني، عندك بسيكو ام اقوى من توباك. بسيكو ام. okay، راني مفدلك باهي. لا فهم وعاود دروس، مجتمع منيك يشوفك مادة وفلوس. في محراب الشيطان توا كثرة العبادة اللي قطع في ظهر الناس، لما تفيدوش السجادة تزيد جروحك كل ما يزيد عندك الوعي. تفرح كان الدواب العباد اللي عايشة كيما السعي. ماكش بشر انت، جملة بلا نقاط، انت الحكمة والعبر اللي مبنية على الأغلاط. حتى كان تجيب سقراط ما يفهم حروفك على الورقة، حد ما يفهم الحروف اللي ترجم خوفك. الصورة اللي حتى لو جبت سقراط ما يفهم على حروفك. سقراط فيلسوف، فيلسوف اصلا هو مش فاهم حاله. عرفت علي؟ انا okay باهي، بتقولوا فيلسوف الراب بسيكو ام، انا صراحة ما بحبذ هذا التعبير او هذا اللقب. باهي، لأن فيلسوف بحس انه صفة لناس بتتفلسف، يعني يقول لك اللمبة تضوي وكذا وخلفيات وبعديات وبقلبها ما بعرف شو كذا. لا، بحس بسيكو ام انا ما بيتفلسف. بسيكو ام بيعطيك اياها واضحة وصريحة مثل ما هي، فهمت علي؟ بيعطيك اياها دغري هيك، ما بيتفلسف. انسان عنده نظرة سوبر واقعية عن هذا المجتمع، بيعطيك اياها دغري مباشرة، مش فيلسوف، فهمت علي؟ يعني ما بيتفلسف عليك الانسان هذا، لا بالعكس هو شيء اقوى من الفيلسوف اذا بدك تحكي للجد. باهي، مش منيش مبيض وجه ولا شيء، ولكن هذا الحق يقال يعني. الناس تشوفك في لحظة تتكسر. الحكم على الظاهر والمدفون ما يتفسر، افكار للجنون توصل النقطة بلا رجوع. كل كلمة تدور في راسك ترمز ال200 موضوع، كل موضوع يهز لثنية يطيشك في مليون طريق. قريب نزرق زبور من السم باش ما عادش نفيق، باش ما عادش نشوف وجوه، ما عادش اسمع صوت. ما تفهمنيش كي نقول لك ما نحيا كان وقت نموت، بين القصر والتابوت اكيد نختار اللوح. حيوته هيلمان وزخرف ما يغذيش الروح، قلبك اللي يحب يبوح باسرار باش يرتاح. الصندوق تعبه ومخك طيش المفتاح، كل صباح نعاود نموت وقت نقوم. الجنازة تصلي فيها الريح وتبكي فيها غيوم، اللي قالوا شي ما يدوم مادام شي من اللي قالوا. عصب الكل صاحب فقص باش تبدل حاله. صاحب اللي حشا في دارك وقت اللي شافك تلف، فمه يتبسم وقلبه بالكره مغلف. يعيشوا اقوى اقوى بارات قطعت بالخمس ست دقايق اللي مرقوا، اقوى بارات قطعت بالست دقايق اللي مرقوا، كصور فنية، ك punchlines، كغيره غيره غيره. يسعد دينك يا شيخ، يسعد دينك على هال track، يسعد دينك، يسعد دينك، يسعد قلبك يا شيخ. خلص شيلك من الاكتئاب، احضرني لإلي انا وانسى الاكتئاب، انسى ما تتلهم. عندي صاحبك بس يقلك هاي الحركة ويقلك عندي، اعتبر الموضوع خرب، انتحر بسيكو ام. 100 وجه ولا فما وجه صلح، اللي مبني على الغلط راهو عمره ما يصح، اللي تبني على الباطل باطل مهما غلا في السوم. الشمس تبقى نارها تغلي حتى ورا الغيوم. العباد كل ارقام اللي سير فيها طمع، ما تحيرش وقتها تشوف الصيد راكع قدام ضباع. كان عندك حاجة عند الكلب نيكلو امه فكها، خليه يتوحوح كيما الباترون على زكها. عمرك لهنا لا تلك. هاي يعجبني بسيكو ام، من بعد ما خلص وصل معه ال charge لهون قال لك خربها كلام زايد، يلا خربها. اي روح الكلام الزايد موجود هلا. تقنعني انت تروح تسمع English تقول fuck you عادي، تيجي تسمع عربي تقول مش عادي. انا بودي اقولها، ولكن فما اطفال يحضروني احيانا. هالحاجة بالاخلاق، ناس تحب لك كان الشر في عروقها النفاق، واللي فاق باع كل شي خرج لبرا. تتغرب في بلاد الغير، العيشة في بلادك مرة، عباد تعيش بالفلتر اللي بي تتغرب تعيش ببلاد غيرك وانت ببلادك اصلا في بالحيط وما بعرف شو ما بعرف شو. راهو ربي انا كرهت شي اسمه فيزا، كرهت شي اسمه اوراق، كرهت شي اسمه سايكس بيكو، كرهت شي اسمه سفارات، كرهت شي اسمه طيارات، كرهت شي اسمه حدود، كرهت شي اسمه انا عرفت، لانه صار لي عم صارع شهور بالفيزا، ومش لتونس ماشي، لتونس مش الحال، قريبا بيجي لعندكم حل الموضوع. اما لا بلاد تانية، بلاد اخرى يا اخي، ما خليني ساكت. ست وجه الحقاني، قداش من واحد غاب وقت اللي قالك تلقاني، نساو اتقاني يلوجوا على العلل. كم من واحد قال لك كم من واحد غاب لما قال لك رح تلقاني؟ ها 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 كلهم كلهم يا صاحبي، ما في حدا بهالايام. وين؟ ليك انتبه بهالايام، مثلا اللي صاحبك من 14 سنة هو اللي بضل، اللي صاحبك من مثلا سنة خلص انسى امره، هذا انسى. اللي صاحبك عن جد وصديقك عن جد وقت اللي هن اللي 14 15 سنة بعدهم لهلا عندك، غير هيك انسى، شطب عليهم، اكس. فهمت علي كيف؟ ربط شيطاني انتو حليتوا الحبل، ربك يشوفوا خلل خاطر ينطق الحق، ما تلومديش يتيلا الزيت الشيطان اللي في وسط ينطق. لما تصدقيش كي نقول لك شكون اللي كتب الغناية، كل واحد فينا عنده كيان يتجسد في المراية. شنو هو الراب؟ كان ما يخليك شي تتأثر، يخلي لحمك يقشعر، الدم في عروقك يتخثر. وصلت ال level ما يتقيم شي بنوامر، متمرد بين اقلام قاعدة تنفذ في الاوامر. ما نحب شي من البشر، ما كل عام طويت الصفحة، معاملة نفاق حتى الحب طلع بالنفحة. هذاك علاش تبعث الدنيا تنيك ما كل عام، بحث معها الفن وقت اللي ولا ارقام. بقالي كان القلم وحده خليني نتنفس، هو اللي داوي جروحي وقت اللي فشوك نعفس، هو اللي يخليني نقدم يصلح كل شي يتهدم. من نهار اللي نبطل الكتيبة الرابطة ويبقى يتندم. عاي ها ها ايجو، لا مش ايجو، اما حلوة وقوف على الاطلال حلوة. انا اذا بوقف الراب، الراب رح يندم انه انا وقفت، يعني بسيكو ام هيك عم بيقول، ما انا ما خصني، عرفت؟ يقول بسيكو ام انا اذا بوقف راب، الراب رح يندم. باهي؟ والله نحن اللي حنكون زعلانين اذا انت بتوقف راب، باهي؟ لانه ما فضل غيرك، يعني انت كم واحد، يعني بنعدوا على الاصابع بكل الدول، ما بس عندكم، يعني فهمت علي كيف؟ ما بس عنا. اما خير خير يا صاحبي، شابوبا، تفاءلوا بالخير تجدوه. هلا صح مطول الخير، ولكن ان شاء الله تجدوه، فهمت علي؟ والله توحشتكم برشا، والله توحشت هالاجواء، وحبيت انا ارجع لما شفت بسيكو ام نزل track، وربي هو اللي خلاني اتشجع واعمل ال reaction. باهي، أنا سمعت اغاني نزلت قبل سابقا ما عجبني حتى شيء، اما تو هلا سمعتها معكم اول مرة، فما حاجات ما فهمتها بطبيعة عشان انا ماني ذكي لهالدرجة، وفما حاجات اكيد فهمتها عشان هيك قاعد عم بعمل reaction. يسعد لي قلبكم. بسيكو ام chapeau bas، كل الاحترام كل التقدير، انا موجود معك، برشا ناس مثلي موجودة معك، برشا ناس مثلي ومثلك قاعدين عم بيسمعوك وبظهرك ومعك، ونحبك برشا يا شيخ، وانا بحبكم الكل برشا. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو طويل، ولكن بسيكو ام كالعادة يعني، وان شاء الله نراكم قريبا. لا تنسوا ال comment، like، share، comment، اشتراك، كذا حركات. نراكم لاحقا اخوتي اخواتي، سعد لي قلبكم كاساسير الغاليين. عالسلامة.